قال المتحدث الرسمي باسم هيئة الحج والعمرة حسن فهد الكناني أن أول طائرة حطت رحالها في مطار نجف الأشرف قادمة من مطار جدة الدولي وعلى متنها 282 حاجا، وأضاف أنه ابتداء من الثلاثاء سيكون جدول التفويج العكسي بواقع 5 رحلات يوميا، مشيرا إلى أن 44 حافلة تقل 1043 حاجا عبروا منفذ عرعر الحدودي باتجاه محافظاتهم.